دانييلا رحمة رجعت تخطف قلوب المتابعين من جديد، بس هالمرة مو بإطلالة أو مسلسل، بل بلحظات عائلية دافئة جدا مع ابنها إلياس. دانييلا نشرت مجموعة صور جديدة عبر إنستغرام، وشاركت الجمهور تفاصيل حلوة من حياتها بعد الأمومة، واللي واضح إنها عايشة أجمل أيامها فيها. بأول صورة ظهرت وهي حاضنة طفلها إلياس بطريقة مؤثرة جدا، بينما بصورة ثانية كانت مستلقية جنبه على الأرض وسط الألعاب والدباديب. بلحظة عفوية خطفت قلوب الناس، وكمان شاركت لقطة مقربة لقدميها مع قدم ابنها الصغيرة، بالإضافة لصورة ركزت فيها على حذاء يوجيجي الصغير تبعه. ومن التفاصيل اللي انتبهوا لها المتابعين ظهور قطتهم زيتون داخل الصور العائلية، واللي عطى جو ألطف وأدفل للصور. أما التعليق اللي كتبته دانييلا فكان: القليل من الفوضى والقليل من البريق. وبعدها رجعت نزلت الصور على الستوري وكتبت: قلبي بأكمله. ولحد هاللحظة الجمهور بعدها متأثر بعلاقة دانييلا وناصف، خصوصاً بعد كلام ناصف المؤثر عن الأبوة بمقابلة سابقة، لما قال: ما بعرف أوصف الشعور، نعمة وبركة. وأضاف: مبسوط ومرتاح ومكيف، الحمد لله، حاسس إني بمحل جميل جداً. والأكثر تأثيراً كان اعترافه إنه صار يخاف أكثر بعد ما صار أب، وقال: كنت شجاع، بطلت شجاع. واضح جداً إن حياة ناصف ودانييلا تغيرت بالكامل بعد وصول إلياس. وإنتو مين بتحسوا طالع عليه إلياس أكثر، ناصف أو دانييلا؟ ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد عن أخبار النجوم والمشاهير أول بأول.